امشي يا معاود، امشي رحنا الوادي، امشي. امشي يا معاود، امشي. ها؟ يا هذا. ها؟ وينه؟ هذا العمود. وينه؟ لا معود. وهاي هاي التكملة مالتها. هاي السايبات، تسمعوا قرايبنا؟ يدورون السايبات. هاي مضروبة بالعمود ومقسومة نصين. هذيك لوبة.